حياكم الله في الحلقة الثانية من برنامج ستوريات بندر. اليوم بنتكلم عن نادي مانشستر يونايتد. لما نتكلم عن نادي مانشستر يونايتد أول ما يطرف بالنا هو السير أليكس فيرغسون، ولما نتكلم عن السير أليكس فيرغسون احنا نتكلم عن الحقبة الذهبية لنادي مانشستر يونايتد. لكن مثل أي مدرب في العالم ما سلم من انتقادات الناس، وليش؟ إنه بقى في نادي واحد واستمر فيه، زي الكلام اللي يجي على ميسي الآن سبب نجاحه إنه باقي في برشلونة. لكن احنا بنتكلم عن السير أليكس فيرغسون بشكل أوضح. بعد اعتزال السير كلاعب كرة قدم درب نادي هاوي اسمه إيست ستريليش، كان يستلم في الأسبوع بس 40 يورو. بس تخيلوا أول ما جاء للنادي، النادي بكبره ما في حارس مرمى. في لاعب اسمه بوبي ماكلاي يقول أول ما شفت السير شعرت بالرعب، شخصيته كانت قوية، وهذا دليل على أن شخصية السير كانت متشكلة من زمان بصرامته وقوته. الأشياء اللي اعتمد عليها السير كثير في نجاحاته هي قوة شخصيته وتعامله مع الأزمات في النادي. يعني مهما كنت نجم وتجيب العيد أنت في النهاية برا النادي. يقول في باب صغير في الأولد ترافورد، هذا الباب لأي نجم أو لاعب ما يتعامل مع الفريق كويس أو أنه يقلل من حجم مانشستر يونايتد. مثل دييغو فورلان لما رفض يلبس الجزمة اللي حبوبها كبار أثناء مباراة في المطر، قال بلبس الصغيرة، ما أعرف ألعب إلا بالصغيرة. وأثناء المباراة كان يتزحلق في الملعب والسير منقهر لأنه قال له البس الجزمة اللي دبابيسها كبار عشان ما تزحلق. نفس الكلام على بيكهام لما ركز على وسامته وركز خارج الملعب أكثر من داخل الملعب. السير برضو كان يعرف كيف يتعامل مع اللاعب، كان يضع دائما روني تحت الضغوطات، لأن روني دائما مبدع تحت الضغوطات، يبرز كل ما عنده. التجربة الثانية للسير أليكس فيرغسون كانت مع نادي إيبردن الاسكتلندي. في 8 مواسم حقق 10 بطولات من ضمنها كأس الكؤوس الأوروبية. أثناء ما كان يدرب نادي إيبردن كان مساعد مدرب منتخب اسكتلندا اللي هو جوكو شتين. السير مر بأعظم صدمة في حياته تعتبر أثناء ما كان المنتخب يلعب مباراة مهمة في تصفيات كأس العالم 86. جوكو شتين واقف على خط الملعب يوجه اللعيبة، سقط بأزمة قلبية. أعلن التلفزيون الاسكتلندي وفاة جوكو شتين، وهاي تعتبر صدمة للشاعر الاسكتلندي وللسير أليكس فيرغسون تحديدا، لأن الضغوطات كانت عليه كبيرة. أنت اللي راح تقود منتخب اسكتلندا في مونديال كأس العالم 1986، وهذا فعلا اللي صار. بعد المونديال وقع السير مع نادي مانشستر يونايتد، وكان وقتها مانشستر يونايتد غائب عن بطولة الدوري 20 سنة. السير قدر يكسر عقدة بطولة الدوري بعد 20 سنة وحقق 13 بطولة، حتى أصبح مانشستر يونايتد أكثر نادي إنجليزي فوزاً بالدوري الإنجليزي. رجعنا لكم من جديد. فقرتنا الأولى تكلمنا فيها عن تاريخ السير أليكس فيرغسون، ولحسن الحظ معنا ضيف محب لمانشستر يونايتد، إعلامي كويتي، محمد بن راس. حياك الله. الله يحييك بندر، مسي عليك بالخير، طال عمرك، وأبارك لك انطلاق برنامجك الجديد، وسعيد إني أكون موجود معك في ثاني حلقة، وأسعد كذلك إن موضوع الحلقة السير أليكس فيرغسون. خلينا ندخل حامي على طول. توكل على الله. طيب وش الأسباب اللي تخلي السير أليكس فيرغسون واحد من أعظم المدربين في تاريخ كرة القدم؟ بندر، الاستمرارية. كثير ناس يقولون إن لو أجلس بنادي واحد راح أحقق بطولات، هي العكس تماما. لو تكون بأكثر من نادي راح تحقق بطولات أكثر، لأن وجودك بأندية مختلفة وبظروف مختلفة قادر إنه يعطيك أفضلية في تحقيق بطولات ثانية. أما لما تعيش في نادي واحد، هذا النادي أكيد إنك راح تعيش معه في أسوأ مستوياته، راح تعيش معه في أفضل مستوياته. لذلك الاستمرارية هي الشيء اللي الاختبار الكبير للمدرب. فالسير أليكس فيرغسون خلال 26-27 سنة قدمها مع مانشستر يونايتد حقق اللقب 13 مرة، فهذا الرقم جدا كبير. لو تكلمنا عن البريمير ليج نفسه 20 سنة 13 لقب، يعني شيء عظيم. صعب انك تسوي كنترول على لعيبه لمده ربع قرن بالضبط. فهو كان دائما يقول انك انت انظر في عيون اللاعبين عشان اعرف من اللي راح يستمر معي الموسم القادم ام لا، من اللي لا زال عنده الحافز. فهو موضوع بندر اكثر من انه فني، موضوع نفسي، موضوع اكيد ان الاداره شلون اقنع الاداره في انها تبقي عليه حتى في اسوأ مستوياته. فاللي عمله فيرغسون شيء عظيم. طيب محمد، دايم نعم، وهذه تكررت كثير، يعني مو مرة ولا مرتين، سمعتها كثير أنا تغريدات أو على قناتك على اليوتيوب. نعم. بول سكولز واحد من أعظم اللاعبين في التاريخ بالنسبة لي، أو أعظم لاعب في التاريخ بالنسبة لي، وليس واحد من أعظم لاعب. نعم. بول سكولز بالنسبة لي أفضل لاعب بالتاريخ، أكثر لاعب أحبه، ولكن هذا لا يعني أن بول سكولز المحلل ضروري يمثلني. أنا ما أحتاج أحد يعلمني عن البريمير ليج. بندر، أنت لما تسألني كعاطفة وكحب لطريقة أسلوب لعب، أنا بول سكولز يمثلني بكل
اساليبه وبكل طرق. بكمل لك النقطه، بكمل لك عشان انت عاطفه. فانت اذا جيتني من ناحيه العاطفه فانا اشوفه اعظم لاعب بندر، اللاعب اللي يمثلك لما تطالعه تشوف نفسك فيه، اسطورتك الشخصيه. ولكن لما تكلمني بالعقل اقول لك دييغو أرماندو مارادونا، بيليه وبقيه اللاعبين. طيب كيف تقول انت ان الفيديو تقول انا بالنسبه لي اعظم لاعب في التاريخ؟ بالنسبه لي كعاطفه مو عقل. لما تكلمني بالعقل كلاعبين قدموا لكره القدم صنعوا الاستثناء. العاطفه تدخل كره القدم؟ كرة القدم اصلا عاطفيه اصلا. لولا العاطفه بندر ما شجعت الانتر، لا بس انت ما شجعت الهلال. انا لولا العاطفه ما شجعت مانشستر يونايتد. مقدم برنامج يعني المفروض تكون عاطفه شوي تبعدها شوي. لا بندر احنا اذا تكلمنا بالمثاليات، انا لما تكلمني عن انصاف انا منصف، حتى لو كانت موجوده عندي العاطفه انا منصف. تسالني عن شيء اقول لك اجاوبك، اقول لك مارادونا افضل لاعب مثلا بالتاريخ وغيره. ولكن العاطفه جزء مننا. انا ابعد عاطفتي لما اكون مقدم برامج، ولكن أنا لما اكون مشجع انا عاطفي. طيب مورينيو يا محمد، الموضوع هذا اصلا يعني صال وجال على قولتهم. نعم. وجتك ردود فعل كثيره قلت ان احنا اقل من ان ننتقد مدرب مثل مورينيو. تعرف انك جدا تافه وجدا سطحي وجدا بسيط واقل من انك تنتقد. كرة القدم علم. شوف، هل ندمت عليها ولا لا؟ لا انا ما ندمت عليها، ولكن انا الكلام اللي ظهر في هذا كان كلام سناب، وترى متابعين سناب انا اعتبرهم نفس اصدقائي. لما نقل هذا الكلام من سناب الى تويتر ظهر بطريقه ما كانت يعني وصلت للجمهور بطريقه غلط، انه مستحيل تنتقد مورينيو. انا لما تكلمني تكتيكيا بندر، انا لما جيت وعايشت المدربين وشفت العمل اللي يقومونه، مع انهم مدربين عاديين يعني مو بحجم المدربين اللي يقومون فيه العمل، اكتشفت ان انتقاد المدربين جدا صعب. ليش؟ لان انت لازم تعايش الوضع اللي صاير عنده بالنادي عشان تعرف على اي اساس على اي اساس بنيت انتقاد. ولكن الانتقاد هو حق. انا تكلمت فقط عن انتقاد تكتيكي وتكلمت عن نفسي، انا ما تكلمت عن باقي الجماهير. ليش محمد انت وقفت انتقاد تكتيكي؟ لاني شفت نفسي احتاج سنوات من التعلم عشان ابدا اقدر انتقد. اما الانتقاد فهو حق لكل الجماهير، ولولا الانتقاد ما قدرنا نعبر عن وجهة نظرنا في وسائل التواصل الاجتماعي. انت في قناتك في اليوتيوب تجيب محللين فنيين او خلينا نقول شباب في التويتر ينتقدون المدرب الفلاني والفلاني، بس انت حجمت الراي، يعني حجمت الفكره، قلت احنا اقل من ان ننتقد مورينيو. انا اللي يقصد فيه، انا لما نظرت لنفسي كمحمد ابو الروس شفت العمل اللي يقومون فيه المدربين، اكتشفت اني ما اعرف الف باء التكتيك. فالتكتيك الامور الفنيه اي بالامور الفنيه نتكلم. طبعا انا ممكن انتقد مدرب على اختياره، مدرب على تبديله، ولكن لما اتكلم عن الاسلوب العام للفريق شيء كبير بندر ودقيق جدا. بس انت ما طلعت فيها بشكل مناسب، يعني خليني اكون واضح معك. الناس ما فهمتك بندر. لو انا قاعد عندك بالبرنامج انا راح اقدر افند واوضح، اما لما تصور سناب ترى الامر عفوي جدا، ويمكن انا ما توفقت باختيار بعض المصطلحات لاني ما ادري انه راح ينتقل الى تويتر. انا تكلمت فقط بسناب، لذلك انا ما نزلته بتويتر لانه غير ملائم. فتدري بسناب ولا انتقاد جاني المفروض تكون ندمان عليه. ندم؟ لا ابدا، بالعكس ما نندم، احنا نتعلم. وانا تعلمت كثير من هذا الفيديو، اني حتى لو بنزل شيء سناب يا محمد انت صرت مشهور الحين، لازم كل خطواتك تدرسها لما تبي تقوم. انا هذا الشيء الامانه اللي يبعدنا عن المثاليه. الناس يخلونا نطلع وحنا متجمدين وجاهزين يعني خلونا نعبر عن وجهات نظرنا بكل اريحيه، واذا نظرتوا للشخص انظروا له بشكل عام، مو تنظر لموقف واحد فقط. طيب محمد، في قناه صوت الجماهير نعم دائما تقول انا استضفت شباب كويتيين، انا طلعت شباب سعوديين، انا ابرزت ناس. كل البرامج تقدمها في صوت الجماهير تقدمها انت. نعم بس جايب ضيوف. انا بجاوبك، انا ما قلت اني ابرزت شباب وسويت، فقط انا تكلمت عن استضافاتي للعالم. الناس المتابعين او اللي ظهروا معي وتشرفت باستضافتهم هم يتكلمون. نعم محمد، هم كانوا بينجحون يعني سواء طلعوا معك او ما طلعوا معك، هم اصلا مميزين في السوشيال. انا وفرت لهم المنبر. بندر انا مو وزاره اعلام عشان اكون بهذا الكرم. انا انسان قاعد اتعب، مرات قاعد ادفع من جيبي على البرامج، وانت تنتج حاليا برنامج يوتيوب وتعرف الصعوبات اللي قاعد تواجهك. فانا حلمي اني اكون مقدم، وانا ما وصلت التلفزيون لو انا ما قدمت. أنا المعلوميه بندر وانت عارف هذه النقطه، انا لما اظهرت هؤلاء الشباب انا اظهرت كثير من الناس واهملت نفسي من الجانب، لان انت تعرف ان المقدم صعب انه يصير نجم مثل المحلل ونفس اللي يطلع يبدي رايه. فانا لما اعطيت هؤلاء الفرصه قل نجمي بشكل واضح، وقل يعني التفاعل عندي بتويتر وغيره، لاني حاولت بقد ما اقدر اني ابرز الشباب. ولكن بالمقابل انا مو بذاك الكرم اني اعطي الناس البرامج اللي انا انتجها ودافع عليها الاف ودم قلبي في انه يقدم. هذا دوري انا كمقدم. دام انا عندي الوقت وعندي كل شيء، انا مو وزاره اعلام، فانا دام اني صرت زين وعطيت الناس فرصه، لا ما راح اعطي الناس فرصتي ومكان. طيب الا في حالات معينه. يعني الجانب الكويس او الجميل، انت عندك قناه، اهتمامك للقناه اكثر، تتمنى يكون عندك مشتركين كثار. نعم. الافضل يكون فيه تنوع، يعني يكون فيه مقدم كويتي اخر غيرك ويقدم برنامج ثاني، يكون في تنوع في الطرح عشان انا كشخص ما امل.
انا لما يكون او انك تتجه توجه لا، الفرد الواحد اللي موجود الان في اليوتيوب، واللي هو يقدم ويحلل ويسوي كل شيء بنفسه. لما يكون عندي المعلوميه، ترى في برنامج يعني انتم قدمتوه طلع ظهر عندي بالقناه، انا ما قدمته. برنامج انتم كنتوا موجودين فيه، صح ولا لا؟ صح. هل انا قلت لك انا بقدمه؟ الوحيد. مو الوحيد، لان في طلب، في ناس مستعده تسوي. هل في شخص جاني وقال لي يا محمد انا ودي اشتغل معاك؟ ما يعني ما في. ثانيا انت لما جيتوا عرضت علي البرنامج وقلت لكم انا بحطه عندي بالقناه، هل انا قلت لكم انا ما اقدمه؟ اعطيتكم فرصه. فهي السالفه ما حصلت يعني، وانا قاعد اقدم البرامج، ولو في وزاره او جهه تدعمني صدقني راح اسوي اقوى من اللي اسويه. بس انا املك الوقت حاليا في تقديم البرامج اللي موجود عنده، وقاعد اتعب على نفسي في اني اظهر كمقدم زين يعني. قاعدين نشوف نجاحاتك. مسكتك بسالفه لا جالسين نشوف نجاحاتك. الله يجزاك مسكتني بسالفه البرنامج، لكن انا كان كلامي على الكويتيين يعني. الان انت في الكويت، ترى ما في ناس يصيرون مقدمين رياضيين، ما في، قله بندر، قله، لان الناس تبي تظهر يعني، خصوصا لما تصير مقدم 10 سنين 15 سنه ما راح تصير مقدم يعني. الناس ما راح تتكلم عنك كثير، لان المقدم دائما دوره مظلوم، والناس تبي تصير محللين، يبي يظهر صوته. من يبي يصير مقدم؟ نادرا. من محمد يتحمل هبوط الكره الكويتيه؟ الفتره الماضيه الكره الكويتيه كانت واجهه من واجهه الخليج فتره سابقه. صراع ازلي موجود عندنا بالكره الكويتيه، هو تسبب في اقطاب رياضيه يعني، اتوقع اسمائهم معروفين يعني، انا مو لازم اسمي احد بالاسم. تدري انا ما اتكلم بالمحلي. اقرب ماله هو تصفيه حسابات، وايضا طبعا صراع مناصب. انت لما تكون في عندك انتخابات، لما يكون هذا طبيعي انه يحصل مثل ما انت شايف. طيب محمد، لما طاحت الكره الكويتيه نعم ونزلت، اتجه كثير من برامج في الكويت للكره الاوروبيه والعالميه بشكل عام. ما بيذكر اسماء. الان في توجه للكره السعوديه، وباراء خلينا نقول اكون واضح معك صريح يعني، معلش بالعاميه اراء شاطحه. نعم. يعني تقصد ان اراء شاطحه بكره القدم؟ طبيعي، لان في عندنا برامج في نفس البرامج اللي تتكلم عن الدوري السعودي، محاوله اثاره جدل، محاوله صنع جماهيريه نعم. عن طريق الدوري السعودي. يعني انت تتكلم عن الدوري السعودي ولا الاوروبي؟ انا اتكلم عن البرامج الكويتيه اللي كانت سابقا تهتم بالدوري الاوروبي، الان اتجهت الدوري السعودي، صارت تنتج برامج اقرب ما يقول عنها انا اسميها ساذجه. بندر، انت لو تكلمنا عن البرامج الرياضيه، فانت تحتاج سنوات يعني. احنا بصوت الجماهير عشان نفرض الماده الممتعه والمفيده صار لي 7 سنين، والى الان ما وصلنا بالقناه 40,000 سبسكرايب. لانك ما تثير اي لاني ما سعيت لاثاره الجدل. فالناس قاعد تختصر سنوات. ترى هذه المشكله ما يتحملها فقط صانعين المحتوى، يتحملها الجمهور. بكل صراحه يعني الجمهور يتحملها بشكل واضح. ليش؟ لانهم ناس يتعبون يقدمون ماده ما يتكلمون عنهم. تكتب تغريده مثيره للجدل توصل كل مكان. طيب انت انتقدت اللي مثير للجدل، هل دعمت اللي يقدم ماده ممتعه ومفيده؟ لا، انت ما دعمت. فلما يجي واحد يا بندر مثلي ومثلك، ولكن ما عنده يعني مو مهتم انه يقدم اراء جدليه، يشوف ان طريق الاراء الجدليه جدا سهل في اني اوصل وفتره وجيزه. تحترق بسرعه، وايضا تجمع الجمهور المتعصب واللي على الطالع والنازله يجلد فيك، يقلب عليك. هذا السلبي في لحظه. بس بالنهايه لما تجيب ارقام كبيره، المعلنين سهل عليك الموضوع. يجيك الشركات، يجيك الرعاة، الناس تتكلم عنك انه والله انت نجحت، ولكن هو بالحقيقه مو نجاح. انا بوجهه نظري، لان النجاح يجمع الشيئين، المبدا والمشاهدات يعني انت مو عاجبك الوضع اللي صاير؟ لا ابدا، لا. يعني شوف، انا ما عندي مشكله انك تقول راي مثير للجدل انت مقتنع فيه، بس ما تقول راي غبي عشان تكسب جمهور. هذا غلط اللي قاعد يصير. اما في اراء عندي وعندك يا بندر الجمهور ما يحبها، صح. هذه ما لها علاقه بموضوع اثاره الجدل، بس انها منطقيه. إيه؟ ماخوذه من مبدا. انا كان كلامي كله يعني ان احنا عندنا في برامج السعوديه مثيره للجدل، صح. خلينا نقول اراء فيها شاطحه، لكن جميعها مراقبه. خلينا نكون معك واضح، جميعها مراقبه، صح. والجمهور جالس يجلد فيهم، مو مقصر فيه. بس الجمهور يتغذى يا بندر على مثل هذه الاراء. الجمهور يستمتع لما ينتقد ويجلد، لانه هو من داخله اصلا متعصب، فهو يخرج تعصبه على مثل هذه الاراء. وبالواقع الراي المنطقي ما يعجبه ولا يتابعه، والتحليلي ما يتابعه ولا يبي يستفيد ولا يبي يتعلم، هو داخله متعصب، هذا اللي قاعد يجلد. فهمت؟ انا كم شغله شفتها انت يا بندر متعصبه رديت عليها بحياتك؟ لا. قلت ما هذا الغباء، ما ترد عادي، تسكت. انت احيانا تخلي طبيعي. اما هذا اللي يهاجم وبقوه ترى داخله شخص متعصب صغير يعني. يعطيك العافيه محمد. الله يعافيك ويجزاك خير. شاكر لك هذه الاستضافه، وسعيد اني تواجدت معك في هذا البرنامج. والله سعيدين بتواجدك في السعوديه، وشرفتنا ونورتنا. وعندنا هديه بسيطه، شماغ ثري. نعم، مقدمين هديه لجميع ضيوفنا ان شاء الله. الله يعطيك العافيه، اللي شرفتنا ونورتنا. وشاكر لك لا خلا ولا عدم، ويعطيهم العافيه على هذه. شيء مقاسك الهديه صغير. احنا ما نلبس نفسكم طويل، لا قصير. 55 اقصر شيء. الله يعطيك العافيه، وبالعكس الهديه الطيبه ومشكورين. الله يعافيك. يعطيكم العافيه. هذه كانت حلقه اليوم، تكلمنا فيها عن امور مثيره للجدل في الساحه الكويتيه وفي السوشيال ميديا والاراء الجدليه. يعطيكم العافيه. امان الله.